سلام سلام هاميني إخوم إزي ناي ماهي يوتيوب أيوه تخاتلتي خورات تخاتلتي تقولوا ولكم حاسوهم رئيتهم هنا رئيتهم قلا بعمل دسنا لني حاسوهم كتقولوا وتصحف لي بتحتنا حدث مالتي لسبب الموصل ولا كومنت يكون قلا يكون حماق أيو قلا يتليفون سي لمسألة يلصحف سبب لموصلكم هنا رئيتهم أي فليني نعرفه لايك ناغورهم سبسكرايب ناغورهم أبراتات عني شحام الأوام مو زمحاتي شحام الأوام أنا تايدي حزلكم متى مسلكم بقدمي تايدي بالفيديو صريح نيرة حدا ود تبعتي كاوغوال نستيتي لدليو حمشتنا توتات إلى محلال فنيرة ياو أقول صراحة هو فيديو بزح تقاوي لهم ما يهم أوزي لي رأهم سي جاف حسكم سئلهم مسكع مجرشة لي رأهم جلسي قريتهم فقديو تزرزرو جلا يري لهم بس من مشجرة ولي سالم وصل يقبل تري شاري جر تري لي قريت يوسد ميديا اسكع لهون الدرس من أي قوامي مالتيو إن تايدي كلكم دلي اسكم مجمرة اسكع مجرشة دو تريوه كاول ما سلسة قريت يوصل يخلي تري هنا جنس لهم زاج أف سمع بالهم سي زو صبق حريكم مس زحمة أحمق بقى جاف حسكم يكم تخلهم مالتي نادم انتي جايز أفتطعيلي سرح لا تطعيلي بوصلوا سؤالهم تا أحمق أهم زي قريتهم يتوصلوا هاي إن لهم عند خعاب قلوات تايدي حزيرهم مزي قوالتن استيتي كاود تاعتاي اللي تدريليو نتفتات حموشت نتفتاتي لما عنتو ونحيزلهم مزي مالتيو بدن بسمعني تخاتات النسكع مجارشة مالتيو قالت نستيتي كاود تاعتاي لتدليو نجارات أو زخ ساعات للنا يساعد لتدليو نجارات مالتيو قداماي النات قندي جنزب حدا ود تاعتاي جبوك ملنيو إياتبل أو زخ ساعات للنرئي لنا هامويو مالتيو حدا ود تاعتاي سي جبوك ملنيو جبوت مليو بزعانا ملكي عقلة بزي قدس مالتي ما يخون صبغ يخون بزي قدس بتشا جبو إملا أي لبها البوزخ ساعات مالتي جنزب خالاي ميكينا كلين يوبو ميكينا بتلاي ناخذني أنا دك أنستيو تكرتنا منامن لمن تايم هنا ندعي أنا الفولتة أمري لكن تكرتنا أم ميكينا إلله أو زخ ساعات لنا دك أنستيو مالتيو تكرت ناسي أم ميكينا إلله بچا أو حدا قبسي بيب لتبل دمز اسكت اللي مالتي سايكل تخون تخليا موتر سايكل تخون تخليا ماكينة تخون تخليا بزي قدس مالتي بچا سي بيب تبل دمز اسكت اللي أو قبي مالتي ماكينة تريلهم بفيسكا جرهم له بيب ولا معلتي بچا قن ماكينة ايو اتكورتها أو زخ الساعات للا قوال تنستيت دليتا كاوت تعتاي ماكينة يلهون له مالتيو سالساي ينات قندي أكدادنا بتعمينا نتأمت أما وزحتي قابل توسن كاميتي بيانس كاميتي 8% للنخون مالتيو أكدادنا نتأمتنا وتعتاي مالتيو ولا لو على جلفاف تمثل ولا قلة تمثل مالتي تودقن ويش دسكل ويش قلة نبلينا مالتي هاموس للهنا يلي ناقر لغنا أكدادنا صدت كلني هو بروتوكول اللي حلو كخنيو مالتي هامو يو لدلا وزخ ساعات مالتي بروتوكول حلي كخنيو بقى زنت يلو شتو نفخ في حق لقل همزي كل ملو خوينو مش ماكينو مش غنزو خوينو صدت لا كخنيو مالتيو راعي خرع لك هون خرع سئلوا لكفت لي هنا خزي سأي سيد بحدا ناخدو جلسي سئلوا لكف ها سلام دول اللي فلت عليه فلت سئلوا لخف تلي هنا سي خرع البقى كوستر راك هون هم ياتدل قال سئلوا قبرر لسي لو على بتشال حنقا بي انتنس قبر رسقنيو هاي ياوزني اسئله هاي خز موصي هاي خز يسرحو جلس كبحالس اي تدلي قال مالتي ብቻ ኩርዕ ክብልኒ እዎ
سئلو انت تليخونه سئلو زي ولولخو زي سرحخو زي حصوخو غزعنا على لوعل سؤاي تليخونه سي تناسو اي ناسو اي سرحنا سرحه بمطن خورع بروتوكول لحل يكون هو مالتي هم ياتدلوال كاوله لحنققه فقر لريا فقر لريا كون هو بطعم لخبره لنكا خبا لنكا انكبكاوي تدلي اقوال تنستيتي انكبكاوي بطعم ياتدلي ولا غز اغودو يكون مالتي انكبكاوي تحلي بقال تودي للو اخرت بطعم ياتدلي هم زي عينه تودي مالتي انكبكاوي بقى من بيتي نعني مصي خدو هم زياده قبر الخي تاي قبر الخي بيتوا تاي خمال الخي زياده تاي سطوتا قال هم ياتدلي قال مالتي خرع لك خني بقى لا بتشال انكا هاي لقاطر اللمبي لخالي سؤال لكفكف لول قال اي تدلي همو مالتي قطرطر منامن همو اي تدلي مالتيو بدون بسمع اغناو زي تاي مالتيو تافتو بقدم لي شرح هو فيديوسي عرات خا تشفافين خا قلقل لط مالسي ايدل يودات قلت تلتلخسي تاي ديني لن بزحات ينغولا تاي لنس تاي مالتيو تاينا نقرولهم مقدنا نقرولهم تاي مالتيو قال يلخن قرال اتيكني هام قراكي اتيكن زيله خرع ودي ين لفوتي عقالات يلول لخو خرع ودي بقى قرر لا ودي ين لفوتي يلول لخو استوعب العزيا ماشي حمشاي وانت مساسال ايو سوا اخباري كوني هو سوا اخباري قديتا مستقبرر نوتسي سوا كخبرني هو منفساو كوني هو كلتو يتحاوشو قديتا سو كل سو وعلى سو ككابر دس يبل او زخ ساعات كن او زخ ساعات نور يلنا كن تالالا على خونه غيزي سلالخونه بو متن سو كخبرني هو زي سو ايا مالتي سما خبر كوني نا على بيت سويخون نا على بيت سويخون او زم حرسه مش محرسه سركل للو زمددنا للو كخوني هو ستم لا ركل للو مسو كخوني هو همي اتدلي قال مالتيو ازي مسل او قصالي تحستنا لزي مساسيو او خالي قداي العيله كموصاكم ين سبسكرايب لايك كلا يترسعوا التمچيكم هنا صيريتهم اي ترسع لي حواتي معري لخونه لسرح لكم لتدلي ولا صحف لي بتحتي منهم صقم يولي نا يغني لي ناي لما عنت النار صانحيت ازي يمثل يغني لي بخالي تحستس كعل مصاكم سسناي نعخم سسناي من لكم او لهم ولا سخاتم همدس تاخم همدس تاخم صرفني بتشا لخالي احلفكم اي تهاوني مالتي انا اسخاتم كتصرفني كتقسطني منم تشجر يولي منم يمسلني مخنياتو كاتغراي سلالتولدخ مالتي احلفكم لخالي جن اي تهاوني مالتي ابهلاي بقى خالي عليت خالي زري كصرفني ايدلي ام حراي ولا يكون قاله مالتي كصرفني ايدلي تግራዋይ ግን ካብ ትግራዋይ ስለልተወለድኩ ምንም ችግር የውሊ ትናይኻቱም ትጽሕፍዎ ኮሜንት ጻርፍ ይኹን ካሊ ይኹን ብዘይ ግድስ ሓም ምኽሪ ገይራ ስለልወስዶ ትምህርት ለስለልወስደሉ ካብቱ ናይኻቱም ማለት እዩ ምንም ችግር የውሊ ለመሰሎ ክጽሕፍ ይኽእል ይሰብ ቴንክ ዩ የቀኒየለይ ደቃ ቤት ወይ ኸብራት ይሃበለይ ብጣዕሚ ለመስግን